D'abord, غادي نكملوا la pénétration du spermatozoïde. Chez les animaux, les œufs sont souvent entourés de membranes et couches protectrices. يعني عند les animaux هذاك l'œuf ولا هذاك spermatocyte 2 راه كتكون entouré بواحد الممبران بواحد الغشاء اللي هو حامي كيحمي لنا هذاك l'œuf. Les spermatozoïdes doivent ainsi franchir ces barrières pour accomplir la fécondation. يعني خاص السبرماتوزويد يهرس لنا هذاك الممبران دو ممبران وداك الكوش بروتكتريس يعني يهرسهم باش يكمل لنا لا فيكونداسيون. Chez les mammifères, l'ovocyte 2 libéré lors de l'ovulation est entouré de la zone pellucide et la corona radiata. Chez les mammifères, l'ovocyte 2 راه كتكون entouré لينا بهذاك الممبران et couche protectrice. وهذاك الممبران وكوش protectrice اللي هما شكون هما la zone pellucide et le corona radiata. La corona radiata. بعد ما دابا عطينا الوصف ديال هذاك l'ovocyte 2 نوري لكم في التصويره هنايا. l'ovocyte 2 كتكون اونتوري بكورونا رادياتا ومن بعد كنلقاو زون بيليسيد يعني الا بغى داك السبرماتوزويد كيدير لنا لا فيكونداسيون يعني يدخل على الانتيريور ديال هذاك لوفوسيت 2 خاصو يفرونشي لينا هاد الكورونا رادياتا او زون بيليسيد يعني يفرونشيهم باش يدخل لداخل يعني يدخل على الانتيريور ديال لوفوسيت 2. دابا خصنا نعرفوا يعني هذاك لوفوسيت 2 اين بوزيسيون كاينه فين كاينه يعني في هذه التصويره هنا غتبين لينا هذه التصويره تبين لينا لا بوزيسيون ديال هذاك لوفوسيت 2 فين كاينه. قبل نعرفوا يعني ديك ليتوريس كيفاش لا فورم ديالها يعني عندنا هنايا الفاجين هنا فين كيكونوا لي سبرماتوزويد يعني هنا كيكونوا لي سبرماتوزويد يعني لي سبرماتوزويد اللي بيدير لا فيكونداسيون خصو يدوز لينا من الكول دو ليتوريس ويمشي ميغري لينا فيغ لو ترومب دو فالوب هنا فغادي يتلاقى لينا مع لوفوسيت 2 غيتلاقى لينا هنا مع لوفوسيت 2 ولكن قبل ما يدوز لينا قبل خاصنا نعرفوا الفورم ديال هذاك ليتوريس كيفاش دايره. اول حاجه عندنا الفاجان هذا الفاجان هنا فين كيكونوا عندنا لي سبرماتوزويد يعني كيكونوا دي سبرماتوزويد ولكن في البيريود دوفولاسيون دوك لي سبرماتوزويد كيقدروا يترافيرساو يعني يقدروا يدوزوا لنا من هاد الكول دو ليتوريس ويدوزوا لنا حتى ترومب دو فالوب يعني في دي بيريود الاخرين من غير لوفولاسيون يعني ما كيقدرش يدوز لينا اترافيرس هذاك لو كول دو ليتوريس. علاش؟ لان هنايا كيكونوا عندنا واحد دي ليكيد واحد سبستانس اللي ما تقدرش تخلي لينا لو سبرماتوزويد انه يترافيرس كتسموا هذوك لي سبستانس كيتسموا لو غلير سيرفيكال. هذاك الغلير سيرفيكال كيخلي لينا لي سبرماتوزويد يدوزوا غير في البيريود دو لوفولاسيون يعني في البيريود دو لوفولاسيون هذاك الغلير سيرفيكال كتكون بيرميابل كتخلي لهذوك لي سبرماتوزويد يدوزوا يعني ها هما دازو غيمشيو يميغريو لينا جيسكا لهذاك الترومب دو فالوب يعني غيمشيو لنا ترومب دو فالوب غادي يتلاقاو مع من غيتلاقاو مع لوفوسيت 2 ولكن شكون اللي ليبيغي لنا لوفوسيت 2 هو لوفير يعني هنا في لوفير هو البلاصه اللي كتصايب لنا فيها لوفوسيت يعني كانت عندنا اوفوتيد ولات اوفوسيت 1 من بعد ولات اوفوسيت 2 يعني هنايا ولات اوفوسيت 2 ستوكات في الميتافاز 2 ملي ستوكات في الميتافاز 2 تليبيغات يعني كتسنى غير السبرماتوزويد اون فوا السبرماتوزويد كيوصل للتروب دو فالوب كيتلاقى لينا مع لوفوسيت 2 وكتكمل لينا لا فيكونداسيون. كيف ما كنلاحظوا في الصوره لوفير ليبيغات لينا ماذا ليبيغات لينا لوفوسيت 2 هنا جاي لينا شكون جاي لينا السبرماتوزويد يعني السبرماتوزويد غيدوز لينا في التروب دو فالوب يعني من هاد الجهه ومن هاد الجهه يعني غيتلاقى لينا مع لوفوسيت 2 يعني هنا غتكون عندك لا فيكونداسيون كيف ما كتشوفوا في الصوره. في هذه الحاله عرفنا مناش كيتكون لنا لوفوسيت 2 في كيكون لنا لوفوسيت 2 وكيفاش كيتلاقى لنا لوفوسيت 2 مع سبرماتوزويد. غادي نكملوا دابا كيفاش السبرماتوزويد غيفرونشي لينا هذوك الممبران ولا غيترافيرسي هذاك الممبران يكونش بروتكتريس يعني كيف ما قلنا قبل سبرماتوزويد كيكون فيه نوايو كيكون فيه يكون فيه لاكروزوم كيكون فيه النوايو كيكون فيه لاكروزوم. هذاك لاكروزوم à l'intérieur de la chromosome كيكونوا فيه دي زونزيم ليتيك. حنا نعرفوا كيفاش شنو غادي يوقع. La traverse des membranes et couches protectrices est essentiellement réalisée par des actions des enzymes acrosomales ليتيك. يعني الا بغى يفرونشي لنا هذاك الممبران et couche protectrice غادي ترافيرسيهم غراس هذوك لي زونزيم
ليتيك اللي كيكونوا فاش كيكونوا في لاكروزوم. chez les mammifères, fusion de membrane plasmique de spermatozoïdes avec le membrane acrosomale externe et formation de vésicules, c'est la vésicularisation. من غيوصل لنا السبرماتوزويد غيوصل لنا هنايا في هذه المنطقه كيف ما كنشوف في الصوره. اون فوا هذاك السبرماتوزويد غيقرب لينا لوفوسيت 2 غيتفيزيونا المومبران ديال داك السبرماتوزويد مع المومبران اكروزومال. يعني المومبران ديال السبرماتوزويد غيتفيزيونا مع المومبران ديال الاكروزومال كيف ما كنشوفوا هنايا. عندنا هذا هو التيت كيكون فيه لاكروزوم سيتوبلازم النوايو وكيكون محاط بالمومبران. كيكون في لاكروزوم حتى هو محاط بواحد المومبران. يعني المومبران ديال الاكروزوم غيتفيزيونا مع المومبران بلازميك كيف في هذه المنطقه هنا غيتفيزيونا. اين فوا غيتفيزيونا المومبران ديال لاكروزوم، هذا المومبران ديال لاكروزوم هذا كامل المومبران ديال لاكروزوم غيتفيزيونا مع المومبران بلازميك اللي هنا في هذه المنطقه هنا غيتفيزيونا هنايا. يعني من المومبران بلازميك بحال قلت غيتلاصقوا اين فوا غيتلاصقوا غتولي لنا غيتصايبوا لنا دي فيزيكول كيف ما كنشوفوا في هذا الشمال اللي داير لنا هو دي فيزيكول. غيتصايبوا لنا دي فيزيكول. هذوك لي فيزيكول كيكون فيهم الانتيريور كيكون فيهم دي زونزيم ليتيك. كنسميو هذا الفينومين لا فيزيكولاريزاسيون. الا سولك سي كوا لا فيزيكولاريزاسيون هي لا فيزيون ديال المومبران بلازميك مع المومبران ديال لاكروزوم اكسترن. يعني لاكروزوم راه فيه المومبران اكسترن والمومبران انترن. يعني هو غيتفيزيونا مع المومبران اكسترن ديال داك لاكروزوم اي لا فورماسيون دي فيزيكول. يعني غيتصايبوا لنا لي فيزيكول وغنسموها لا فيزيكولاريزاسيون. يعني هذيك لا فيزيكولاريزاسيون كتكون فيها دي فيزيكول وهذوك لي فيزيكول كيكون على الانتيريور ديالهم كيكونوا دي زونزيم ليتيك. ليبيراسيون دي زونزيم ليتيك ا ترافير لي اسباس انترفيزيكولير. يعني في هذاك لي فيزيكول كاينين على الانتيريور ديال هذوك لي فيزيكول à l'intérieur ديال هذوك لي فيزيكول كيكونوا لينا دي زونزيم ليتيك. Après dissolution de la corona radiata et la zone pellucide, هنا في هذه الحالة السبرماتوزويد قرب يتفيزيونا لينا مع لوفوسيت 2. في الكات الثانية تصايبوا لنا لا فيزيكولاريزاسيون. يعني ولات عندنا لا فيزيكولاريزاسيون كيف ما كنشوفوا لي فيزيكول. فوالا علاش كيفاش تصايب لنا داك لي فيزيكول هي لا فيزيون ديال المومبران ديال السبرماتوزويد افيك المومبران اكسترن ديال هذوك لي ديال لاكروزوم باش كتصايبوا لنا لي فيزيكول. هذوك لي فيزيكول غيليبيراو لنا لي زونزيم ليتيك. هذوك لي زونزيم ليتيك غادي ديغراديو لي كورونا غادياتا وغادي ديغراديو لينا زون بيليسود. وهاد السبرماتوزويد يعني غادي يقدر يترافيرسي لينا الكورونا غادياتا ويترافيرسي الزون بيليسود ويدخل على الانتيريور ديال هذاك لوفوسيت 2. يعني قال لك هنا après dissolution de la corona radiata et de la zone pellucide, la tête spermatique arrive tangentiellement en contact avec l'ovocyte 2. Tangentiellement, اش بيقصد مني كيدخل لينا السبرماتوزويد كيفرونشي لينا الكورونا رادياتا وكيفرونشي لينا الزون بيلوسيد مني هذا عندك المومبران. يعني هذا مومبران ديال لوفوسيت 2. المومبران ديال لوفوسيت 2 حتى هو خصو يترافيرسي. يعني اللي بيترافيرسي ما كيجيهش طولي. يعني كيجيه بشكل عرضي يعني بحال هكا كيجي بهاد لا فورم هكا ما كيجيش طول. ما كيدخلش كومسا كيدخل في هاد لا فورم هكا يعني طونجونسيال بشكل عرضي ماشي طولي. يعني كيجي عرضي باش كيدخل على الانتيريور ديال هذاك لوفوسيت 2. Fusion de la membrane plasmique de deux gamètes mâles et gonflement de noyau spermatique formant le pronucléus mâle. Fusion des membranes plasmiques de deux gamètes. Fusion des membranes plasmiques de deux gamètes et gonflement de noyau spermatique formant le pronucléus mâle. يعني كيتفيزيون الممبران بلازميك ديال سبرماتوزويد مع الممبران بلازميك ديال لوفوسيت 2 وغيتغونفلا لينا النوايو غتغونفلا وغتصايب لينا لو برونيكليوس كنسموه لو برونيكليوس مال. هذاك البرونيكليوس مال غيتفيزيونا مع البرونيكليوس فيميل وغيكملوا لنا لا فيكونداسيون. كيف ما كنلاحظوا في 3 و4 هنا كيف ما كنلاحظوا ما دخلش لو سيتوبلازم. يعني دخل غير النوايو هي اللي دخلات النوايو وداك الفلاجيل باش تكمل لينا لا ميغراسيون حتى لهذاك السونتر باش تلاقى لينا مع البرونيكليوس فيميل.
كيف ما كنشوفوا هنا في التصويره كيفاش كيجي لينا هذاك السبرماتوزويد طونجونسيال، يعني ها هي طونجونسيال، يعني كيجي عرضي، ما كيجيش طولي، يعني كيجي طونجونسيال كيف ما كنلاحظوا حتى هنايا شي طونجونسيال. Maintenant activation de l'œuf. كيفاش غتاكتيفا l'œuf؟ C'est la série de réactions manifestées par le gamète femelle suite à l'agression spermatique. ملي كيجي لنا سبرماتيك هذاك لوف يعني كدير واحد الرياكسيون. اول رياكسيون كدير لي رياكسيون كورتيكال، يعني خاصها ايفيتي لينا دوطخ سبرماتوزويد، خاص غير سبرماتوزويد واحد هو اللي فيكوندي لوف، الاخرين كيموتوا، يعني التوتال ديالهم كلهم كيموتوا، واحد هو اللي خاصو يفيكوندي لينا هذاك لوف، هذاك l'ovocyte 2. يعني l'ovocyte doit éviter la pénétration d'autres spermatozoïdes dans son cytoplasme. C'est la monospermie. Monospermie c'est-à-dire mono c'est-à-dire واحد، سبرمي يعني سبرماتوزويد واحد هو اللي خاصو يفيكوندي لينا هذاك l'ovocyte 2. Les autres غادي يموتوا. يعني الا بغات ايفيتي لنا d'autres spermatozoïdes خاصها تصايب لنا واحد المومبران كيتسمى مومبران دو فيكونداسيون، يعني ما يقدروش هذوك السبرماتوزويد الاخرين يفرونشيو هذاك المومبران، امبوسيبل يفرونشيو، يعني شنو غيبقى؟ غيموتوا، يعني ما غاديش يبقاو ليبر. هذيك لوفوسيت 2 غتصايب لنا واحد المومبران، هذاك المومبران كيتسمى مومبران دو فيكونداسيون، غي ايفيتي لينا دوطخ سبرماتوزويد، ما غيخليش لي زوطخ سبرماتوزويد يدخلوا لنا على الانتيريور هذاك لوف. واخا هذوك لي سبرماتوزويد عندهم دي زونزيم ليتيك، ولكن هذوك لي زونزيم ليتيك ما يقدرش يفرونشيو لينا هذاك المومبران دو سبرماتوزويد لانه كيكون قاصح. دابا غادي نعرفوا كيفاش غيتصايب لنا داك المومبران دو فيكونداسيون باش ما يخليش لي زوطخ سبرماتوزويد يدوزوا، يعني رياكسيون كورتيكال شي لي ماميفير. دي غرانول كورتيكو، هذوك لي غرانول كورتيكو اللي هما هادو سون دي غرانول كورتيكو اللي هما هادو. Les granules corticaux déversent leur contenu par exocytose dans l'espace péréovulaire. يعني هذا هو l'espace péréovulaire اللي كيكون عندنا كيكون عندنا زون بيلوسيد. هادوك لي غرانول كورتيكو غيليبيريو لينا هذاك الكونتوني، يعني المحتوى ديالهم اللي كيكون داخل غيليبيريو لينا باغ اكزوسيتوز، يعني اكزوسيتوز باغ اكزوسيتوز. شنو هي اكزوسيتوز؟ هو ان هادوك لي غرانول كورتيكو كيكونوا اونتوري بواحد المومبران ليبيديك. مومبران ليبيديك غادي يتميغراو لينا حتى لهاد المومبران ديال هاد المومبران بلازميك ديال لوفوسيت 2، وغيليبيراو لينا الكونتوني ديالهم فاش في الاسباس بيري اوفولار ولا الاسباس كنسموه اسباس بيري فيتيل. يعني شنو غيوقع؟ هذاك المومبران ديال لي غرانول كورتيكو غيتفيزيونا مع المومبران بلازميك باش يليبيري لو كونتوني، هذه كتسمى ليكزوسيتوز، يعني الفيزيون ديال هذا المومبران مع المومبران بلازميك، وهذا الكونتوني غادي يتلاح، يعني هذه تتسمى ليكزوسيتوز. ديكولمون دو لا زون بيليسود qui change de structure et forme la membrane de fécondation. يعني هنايا غيبدل ليه لا ستركتور وغيكون لنا واحد المومبران كتسمى مومبران دو فيكونداسيون. هذا هو المومبران دو فيكونداسيون غيتكون بسبب ماذا؟ بسبب هذاك الكونتوني، اللي تلاح لينا باغ غرانول كورتيكو تلاح لينا في ليسباس اوفولار، يعني هذاك الزون بيلوسيد غادي يكبر، يعني ديكولمون دو لا زون بيليسيد كيشونج لي ستركتور، يعني ولا عنده واحد ستركتور، يعني بحال قلتي ستركتور قاصحه ريجيد. هذاك ستركتور ريجيد يعني ما خلاتش دوطخ سبرماتوزويد انه يتبينيتري على الانتيريور ديال هذاك لوفوسيت 2. لوفوسيت 2 في هذه الحاله تولي سي امبيرميابل على دوطخ سبرماتوزويد، يعني ما تقدرش تدوز لنا دوطخ سبرماتوزويد. هذيك تسموها فينومين ديال مونوسبيرمي، يعني ان سول سبرماتوزويد هو كابابل انه فيكوندي لوفوسيت 2 ويحولها لنا لونفوتيد، يعني لي دوطخ غادي يموتوا، يعني ما غاديش يبقى. دابا غادي ندوزو للرياكسيون نوكليير. الرياكسيون نوكليير راه كتكون اون ميم طون مع الرياكسيون كورتيكال، راه ماشي سبقت الرياكسيون كورتيكال على الرياكسيون نوكليير، لا راه كيكونوا هما في رياليتي كيكونوا راه اون ميم طون، يعني اي لا ليو اون سيمولتاني افيك لا رياكسيون كورتيكال، يعني كيكونوا يعني في اون ميم طون. لوف اشيف سا ماتوراسيون، يعني الميونس. شنو غيوقع نورمالمون؟ قبل شنو كان عندنا لوفوسيت 2. لوفوسيت 2 دخل لها ان سول سبرماتوزويد، يعني ان سول يعني مونوسبيرم، يدخل غير ان سول سبرماتوزويد. يعني ملي غيدخل هذاك السبرماتوزويد، هذاك السبرمي غيدخل لداخل، اش غادي يوقع؟ يعني غيبغي يتفيزيونا اون فوا غيدخل، يعني اون فوا غيدخل هذاك السبرماتوزويد
خاص لفت اشيف سا ماتوراسيون يعني تكمل الماتوراسيون. علاش؟ لان نورمالمون هي كانت كانت فاش كانت في ميتافاز 2 يعني كانت عندنا اوفوسيت 2 ستوكي اون ميتافاز 2 عند قال لك ماشي عند جميع لي ديسبيس غير عند دوك لي ديسبيس اللي كتكون عندهم مازال ما كملاتش بحال ما كيف ما هضرنا هنايا. عندنا اشنو قلنا قبل؟ قلنا بان اوفوسيت 2 ستوبي اون ميتافاز 2 يعني واقف في الميتافاز 2 غيجي لنا سبرماتوزويد يعني ان سو سبرماتوزويد غادي يدخل لداخل لي زوت غيموتوا هذه في رياكسيون كورتيكال ولكن اون ميم طون تكون واحد رياكسيون نيكليير ان هاد يعني هاد لوفوسيت 2 ما تحول لنا من ميتافاز 2 تحول لنا لانافاز 2 يعني نورمالمون كانت قبل اوفوسيت 2 افيك ليبيراسيون ديال البروميير غلوبال بولير. هذه يعني هذه الا مشات ما غتعطيناش هاد السيلول وما غتعطيناش دو سيلول. اوفوسيت 2 غدوز لنا الانافاز ومن بعد غتعطينا دو سيلول. السيلول الاولى غنسموها اوفوتيد والسيلول الثانيه غنسموها غلوبال بولير يعني دوزيام غلوبال بولير يعني ليبيراسيون دو دوزيام غلوبال بولير. اشنو كان عندنا؟ كان عندنا هذاك الميتافاز 2 ستوبي هذاك لوفوتيد كانت عندنا هذاك لوفوتيد 2 ستوبي اون ميتافاز 2 دازت لينا انافاز 2 بوي تيلوفاز 2 اش عطاتنا اوفوتيد زائد ليبيراسيون دان دوزيام غلوبال بولير. Donc les espèces où il n'est pas encore complète au moment de la pente ovulaire يعني غير عندنا دوك لي اسبيس اللي عندهم لوفوسيت 2 ستوبي اون ميتافاز 2 هادشي اللي بغيت نقول لك هنايا يعني لوف اشيف سا ماتوراسيون يعني تكمل لا ماتوراسيون تكمل الميوز ديالها. Chez les vertébrés elle correspond au déclenchement de l'anaphase يعني غدوز لنا l'anaphase كيف ما قلنا l'anaphase 2 puis de la télophase 2. هذاك لوفوسيت 2 اش تعطينا expulse le second globule polaire يعني تعطينا تليبيري لو دوزيام غلوبال بولير et devient وتحول لنا اوفوتيد. راه وريتكم علاش تحولت اوفوتيد كيفاش دازت من هنا لهنا يعني تعطينا دو سيلول نورمالمون ولكن وحده تكون كبيره وحده تكون صغيره اللي هي هذيك دوزيام غلوبال بولير. Dans le noyau constitue le pronucleus femelle يعني في اللوفوتيد عنده البروكليوس فيميل وكاين برونيكليوس مال. دابا شنو خاص توقع لا فيكونداسيون هي لونيون ديال برونيكليوس مال مع البرونيكليوس فيميل pour former un zygote ولا l'œuf fécondé. كيف ما كنشوفوا هنا في هاد التصويره عندنا اوفوتيد اون فوا دو فيكونداسيون يعني باقا هنا اوفوتيد يعني اوفوسيت 2 اون ميتافاز 2 ولكن ان فوا غيدخل سبرماتوزويد غيتشكل لينا اول حاجه دغيا ديك الساعه غيتشكل لينا موبغان دو فيكونداسيون باش يخليش دوطخ سبرماتوزويد يدخل يعني ان سول سبرماتوزويد يقدر يفيكوندي يعني هذا السبرماتوزويد دخل او ميم طون اشنو غيوقع تكون هذيك سميتها اوفوسيت 2 غتحول اوفوتيد يعني غتولي اوفوتيد كيف ما كنشوفوا هنا كانت عندنا اوفوسيت اون ميتافاز 2 ولات اوفوتيد فيكوندي يعني ما بقاش اوفوسيت 2 ولات اوفوتيد avec libération bien sûr d'un deuxième globule polaire.